السلام عليكم، اليوم جايكم مقطع جديد. اليوم جايكم مقطع فورتنايت جديد. اخر مرة نزلت فورتنايت خلينا نشوف، كان قبل 6 شهور وكان map. الحين جينا عشان بس نجرب الموسم الجديد معكم، نشوف كيف الوضع، هل هو كويس، هل اللعبة تحمسنا نرجع شوي لها بعد ما قريت خبر ان فورتنايت سوت creative 2.0، اتوقع مشغل جديد او شيء زي كذا، او انه جزء جديد، الزبدة انه عدلوا فيه صار اسطوري على كلامهم. فنشوف معكم. الله الدنيا، والله يا من زمان ما لعبت mouse keyboard، من زمان. فخر شيء حق اليوم الوطني الظاهر، والله اني ما ادري. يا ساتر، خلينا نشوف كود ال item shop موجود شباب ولا VSL. حطوه يا شباب، تكفى حطه. خلينا نشوف كم واحد اوه هذا حق كريد، والله damn، انا توني شايف الفيلم في السينما، والله شيء جامد صراحة. انا دخلت game بدون ما اصور، الحمد لله انكم ما شفتوا، الحمد لله الحمد لله. والله هي اللقطة تضحك. ليش ما رجع فورتنايت زي قبل؟ والله جد الاشياء الجديدة هذه حلوة، بس انه مو بدايم عاد تجددون، لا اعطونا شيء قديم. ساتر، هذا هو ال map. الله ال edit، الله ال edit. لازم نشكر الباص، الله شكرنا الباص، الفوز لنا باذن الله. طبعا هذه نزلت قبل شوية يا شباب وطحت من المبنى يعني، فننزلها مرة ثانية لان اول مرة ننزلها يا عيال. ايش فيكم؟ احس هذا فخ كبير. ايوه اتحرك العب. اوه استخدم هذه ذا ما يروح. هذا بينزل عندي، والله اسمع اصوات واجد. والله اني noob يا شباب، خلوني تكفون، ارجوكم خلوني. لا بيد الدباب العب. والله يا اشياء جديدة علي قسم بالله. okay الله ال heavy sniper، الله والله تذكرت اللقطة ذيك اللي كانت مع جهاد. ايه يا جهاد الله يذكره بالخير، اللي كانوا يتابعون بثوثي قبل على تويتش، يعرفون ايش اقصد. ايوه بيجيني ذا، مو مخليني، مستحيل يخليني يا اخي. المنطقة ما ادري شلون تحس انها منورة بس مظلمة في نفس الوقت. خلينا نجمع لهم موارد اللي يذبحوني يعني، من باب صنع خيرا وارميه في البحر، ما ادري وش ذي. والله الشكل جامد يا اخي، هنا يذكرني بطوكيو. امشي. والله موارد حلوة يا عيال، والله جد حلوة. انا شكلي بروح هنا، في اشياء بنفسجيه وفي اشياء حلوة. يا ساتر. سوي edit، سوي ولا في شكلك. هذا بيقروشني، والله بيقروشني، واخر شيء ما يبذابحه، عارف ذي الحركات. فيه فنيات هذا ان شاء الله موجودة الحين. هذا هو. الحمد لله ذبحت واحد. يا ما اعرف ابني، ما اعرف ابني. يا ساتر، ربنا يستر. ايش في حاجة ذا؟ اطلع اطلع اطلع. كيف؟ يا ساتر. قروشه شوي. لازم نروح باللنش. ما في الا تشطيف. اوه ساتر يا ساتر يا ساتر، انا مت. اعوذ بالله، هذا وشلون؟ اطلع وبان عليك الامان. كم يدمجني على الفاضي، يقطع شكله. حلو، جينا على ال game الثاني. هذا وشو؟ والله العظيم اني ما ادري وش ذا اللي معي قسم بالله. انا عارف في شيء اسمه فاس اللي يطق بقوة، يتنقل من مكان لمكان. هذا اللي معي ما ادري وش، ان شاء الله انه يكون شيء كويس. والله اني ضغطت click يمين يا عيال بالغلط، ولا ادري وش قسم بالله. اشياء جديدة. يا رب في shield، يا رب في صوت، والله انه في صوت. امشي يا ساتر، والله سدد لي واحدة، والله سدد لي واحدة. اعوذ بالله اعوذ بالله، الاصوات تخرش يمين بالله تخرش. انا شفت بق قبل شوي، وينه؟ لازم نروح هناك يعني. تنقل سريع، تنقل سريع شباب. الله الله، طارة طارة من يومي، طارة من يومي. تلعب ممكن تفتحي خط شوية يعني، الله يسعدك. دباب ما بقى في شيء، خلونا نمشي. يا ساتر السرعة فله يا اخي. انا قاعد اخلص تحديات بدون ما ادري يعني، قاعد يطلع لي اضغط رقم 7، اضغط رقم، قاعد اضغط ولا ادري وش السالفة ولا ادري وش بيصير، ما كذا بس اضغط وبس. هل من احد هنا؟ Please come to help me to make a content. غالبا هنا. ما بقى في شيء. يموت يموت. ها؟ هلا في شكلك يا شيخ. والله خرب علي ذا الثاني. وش ذا؟ وش قاعد تصير؟ يا ليل بزرعة. اني ايش حياتي يا اخي. والله اني طلعت. خرب علي رزقي، خرب علي عيشتي، خرب علي كل شيء كذا بس بديح. حلو حلو شيلت، حلو الحمد لله. انا بيجيني واحد الحين بيطقني، ادري والله ادري. الله يستر. عندنا فوقي والله اصوات كثير. انا بطب عليه والله، خاربه خاربه. ابى اخربها وبنزل هنا. اول ما انقتل انتهي المقطع. اللي ما اشترك يشترك في زر التنبيهات. اذا تبون فورتنايت اكتبوا لي تحت في الكومنتات، تبون مابات، تبون اي شيء كذا فورتنايت علموني، لان رمضان جاي، رمضان يبغى له محتوى يعني، فما زي ما تبي. يا رب اني الحق، يا رب اني الحق على هذا. ما ادري وش هذا بس ان شاء الله انه سلاح. لو هذا جاي، هذا جاي، لازم اخذ سلاح قبله. عبد الله، عبد الله نسيت قبله، الحمد لله. يا ساتر، ليش تاقن؟ ليش تاقن؟ ما ابغى تاقن يا اخي، اعطوني اسلحة زي الناس. أو ابحث عن فوز، ابغى مظلة الفوز، اللي يقدر يجيبها لي لا يتصل فيني. السلام عليكم. هذه مدينتي يا شباب، ايش فيكم؟ يعني المفروض اني رايح له من زمان عشان افوز. كان عاجبني ذا البيت. خذاه ذا، خذاه صح؟ لا والله ما راح له، روح له. انا بنزل فوق البيت. يا رب تضبط معي يا رب. يا رب. Okay okay okay، بدي اشرب ذي بس خايف اني القى shield الحين. اقول خليني اشلد بس. شكل في شيء تحت صح؟ لا والله ما في شيء تحت، صوت ال chest شكله فوق يا رجل. كيت chest انا بغلط. ما شاء الله علي. وين راحوا؟ يا عمي وين راحوا؟ تو اثنين نازلين معي، وين راحوا؟ والله اختفوا، والله اختفوا فجأة. حلو حلو حلو. كيف كذا؟